السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة من HSI عن موضوع جدا شيق وراح يعجب الأغلبية. طبعا اليوم عن كمبيوترات هالتك. طبعا نحن كشركة HSI اعتمدنا كمبيوترات هالتك اللي هي الكمبيوترات الأساسية لنا وخاصة بسيارات الهاي هورس باور. طبعا هذا الفيديو راح يكون موجز ومختصر لأوبشنات هالتك، ليش استعمل هالتك، ليش هالتك سوق في وايد كمبيوترات، ليش هالتك بالذات نحن اعتمدناه، أسباب كثيرة راح تشوفونها بالمختصر. نقلكم فكرة سريعة. طبعا الكمبيوترات هذه كثيرة، 1500 2000 2500 نكسس. الكمبيوتر اللي نستعمله نحن للفات زيرو وبالذات الكويوتي اللي هو إليت 2500 أو النكسس R5. طبعا الحين راح نتكلم معكم عن مواصفات الكمبيوتر أو بمعنى شو المواصفات اللي يدعمها الكمبيوتر، الخصائص والاوبشنات اللي شغال على الكمبيوتر. طبعا شركة هالتك اغلب كمبيوترات الاوبشنات مفتوحة، ما تحتاج كل مرة تفتح اوبشن ولا تدفع عليه، الاوبشنات مفتوحة. ركب جهز تعطي سعر للتيونر ويبدأ يشغل لك. طبعا مع توصيل الوايرنج مهم، مثلا اذا عندك تراكشن محتاج طريقة توصيل وايرات التراكشن، سبيد سنسر والامور هذه. فليكس فيول توصل وايرات الفليكس فيول. مجرد توصل وايرات الاوبشنات كلها مفتوحة ومتاحة وبرمج على كل الاوبشنات الموجودة. طبعا من اهم المواصفات والاوبشنات موجودة بكمبيوترات الستاند الون اللي هي البروتكشن، حماية المحرك، حماية الترانسميشن، حماية اي شيء عندك بالسيارة تقدر تحميه عن طريق الكمبيوتر. نعطيك مثال، الاويل الماكينه البريشر طاح عندك، تقدر تحمي الماكينه قبل ما يطيح الاويل البريشر عندك. تقطع سبارك، تبند السياره، تبند الRPM، تقدر تسوي وايد اشياء. واذا ارتفعت حراره الماكينه نفس الموضوع، تقدر تبند السياره، توقف السياره، تزيد دوتي سايكل مراوح، وايد اشياء فوق ما تتصور. تقدر تتحكم باي شيء بالكمبيوتر، تقدر تخليه انه يحمي ماكينتك انها تخترب. من ضمن الاشياء اللي تحمي فيها نفسك وسيارتك اللي هو شيء المهم التراكشن كنترول. تقدر تشغله، والتراكشن كنترول بالهاتك ما راح يمسك عندك السياره كباور انه يخليها توقف نفس تراكشن كنترول المصنع. لا، الميثانول تقدر تشغل الميثانول على السياره بدون كنترول. يعني اليوم اللي يصير نشتري الميثانول الكت كنترول باك كامل او كنترولر خاص بالميثانول، والسعر تكلفته غاليه، ما تحتاج. مع هالتك خذ البامب والجت ووصل، تقدر تخليه شغال ستيج، تقدر تخليه على سرعه، على حراره، تختار اللي تبغاه وتشغل ميثانول. يعني اليوم رايح اذا عندك هالتك ما تحتاج تخلي ديفايس ثاني هو اللي يتحكم في الكنترول. داخل سباق محتاج ترفع بوست، عندك توربو كبير، فورد وارنر 88 وات ايفر. اغلب المشاكل اللي تصير ان اول ما تدوس ريس كامل السياره ما تفتح وياك، فلما يعبي التوربو بوست بعد تروح تفتح معك السياره. تقدر تضغط سويتش رولينج انتي-لاج، تعبي بوست بعدها تفتح السياره. فهذا الاوبشن اظني اغلب الناس تحبه او تحتاجه في كل سباقات رولينج انتي-لاج. نفس الموضوع اللانش، بعد تقدر تتحكم، تقدر تفص وتشغل اللانش. حاليا كمبيوترات الوكاله نحن صرنا خاصه بالموديلات القديمه يعني نركب ديفايس عشان يكون عندنا لانش. نفس الشيء للترانز بريك. سيارات التوربو محتاجين الستاند الون اللي هو البوست. كيف البوست؟ تتحكم في البوست بطريقه سهله، تيبل سهل، تحمي ماكينتك، وايد اشياء. مثال، محتاجين بوست يكون تصاعدي. كيف؟ بوست باي سبيد، بوست باي تايم، بوست باي جير،
طبعا اغلب الناس يشتغلون على البوست باي جير، مثلا جير واحد 5 بي اس اي بسبب ان سيارة ما راح يكون فيه تراكشن، جير 2 8 بي اس اي، جير 3 15 بي اس اي، 4. بهاي الطريقة انت تزيد البوست، او بوست باي سبيد على السرعة. مثلا عندك سباق بالماي باللو سبيد سبين، من ترفع ريس وتروح بالسيارة تزيد البوست عندك. طبعا بعد ما تخلص سيارة برمجة ما يحتاج كل يوم تدخل سيت اب وتغير بالبوست او شيء، عندك سويتش تغير بالبوست، سويتش 1 2 3 4 5 وانت مروح وتقدر تعبث في البوست حسب احتياجك. واحد مثلا بدو 10 20 بي اس اي 2 وكذا. عندك سويتشات تقدر تتحكم في البوست، في التراكشن، نسبة التراكشن، تزيد على التراكشن او تخف على التراكشن، تزيد على البوست او تخف على البوست في سويتش وتقدر تتحكم، ما يحتاج كل مرة تعدل على التيون. ونفس الشيء للبترول، اكثر ناس يقول انا افضل E85 C16 Q، اي بترول اي نوع بترول نقدر نسوي لك اياه على سويتشات، 1 Q 2 E85 3 C16. اذا احتاج بدل بترول بدل السويتش، نقدر نحطي لك هذا السويتش هذا الفص للكيو هذا الفص للسي وانت تغير. طبعا اكثر الشباب لما يزودون واغلب الورش لما يراكب فيول سيستم، مو بالكل الاغلب، شغل الفيول سيستم كامل مره واحده. مثلا ترابل بامب يشغل البامبات كلها مع بعض، هذا اكبر غلط، ينقص من عمر الفيول بامب، ينقص من باور الماكينه، ينقص بسبب حراره البترول. هالتك او اغلب الكمبيوترات نقول وعدنا نحن بالجساي نسوي الفيول سيستم ستيج، نفترض 3 بامبات، اصغر بامب يكون ستيج 1 شغال، دس بالسياره وصل البوست 10 شغل الستيج الثاني البامب الثاني، وصلنا بوست 20 او 18 نشغل البامب الثالث. بهالحاله يكون البوست البامبات تشتغل تدريجي ولا يسبب حراره بالفيول ريل والفيول سيستم كامل، ولا تخترب البامبات، وعمر البامب يطول معك. يعني سياره مثلا واقفه ايدل، ليش محتاج تشغل 3 بامبات؟ فلوسك زايده، بامب واحد يكفي، لا تخرب بامبات. طبعا هاتك يدعم الفي بي تي اي، الفيربال كام تايمينج لل 50 ادفانس ريتارد واتيفر، تقدر تتعبث فيه من اليوم لباكر. سيت اب توربو، انتيك ادفانس، اكزوز نفس الرقم، وخذ السبول. والسوبر يعني كل سوبر توربو له سيت اب معين، تقدر تتحكم بالفيربال كام تايمينج على كيفك. اصحاب الجير العالي طبعا يحبون موضوع اللو ليفت، اذا سيارته على كمبيوتر الوكاله يطلب ديفايس ثاني ويركبه عشان بس يسوي لو ليفت، مو محتاج الكلام مع هاتك. ريس كامل كلت ولا تشغل لك على الريس، تدعم اوبشن النو ليفت موجود. تحكم بالستيرنج، مثلا بالمدينه محتاج يكون الستيرنج سوفت، نقدر نشغل لك على هاتك الستيرنج يكون سوفت. بالهاي واي سباق محتاج يكون هارد او شوي يابس يكون الستيرنج يعني، فنقدر نشغل لك الستيرنج على هالاساس مجرد ضغطة زر. عندك كولر جير، كولر ماكينه، انت مش محتاج تشغل تبريد او المراوح للكولر 24 ساعه، ولا محتاج تطلب سنسر خارجي وتركب، لا بهاتك توصل حراره الجير معينه، حراره معينه تشغل لك المراوح، توصل حراره الماكينه، حراره الاويل، حراره معينه تشغل لك المراوح. نقدر نتحكم كل هاي الاشياء. طبعا انا افضل ان مع هاتك نركب شاشه هاتك، ما له داعي تسحب وايرات للحراره، وايرات للاكسسواري اللي عندك. كان نظام الكان تاخذ كل القرايات باختصار من الكمبيوتر، ما له داعي تركب وايرات وتمد وايرات. شركه هاتك تختصر عليك 30 40%، ويكون عندها الوايرنج اليونيفرسال. طبعا هاي ضفيره نكسس تخوف شوي، كميه كبيره من الوايرات. طبعا عندك وايرات اللي هي الانالوج فولتج، دي بي او،
عندك اغلب الوايرات اللي تحتاجها موصله وجاهزه، بس اللي عليك تاخذ الوايرات توزعها صح، تعدل، تقص، ترتب وتشغل. طبعا احنا كHSI بالمرحله القادمه نفس ما قلنا لكم راح يكون كمبيوترنا المعتمد هالتك بالجير العادي والاوتوماتيك، وقريبا لل10 غيار ان شاء الله، بس محتاجين وقت. ال6R طبعا من انجح الجيور، لكن هالتك ما كانت تدعم ال6R. قدرنا بHSI نشغل جير ال6R على هالتك، وان شاء الله في فيديوهات قريبه راح تشوفون كيف راح نشغل جير 6R على هالتك ونوصل السولينويد والامور الثانيه كلها على هالتك ان شاء الله.